السلام عليكم، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. vlog جديد، نهار جديد. هذا ال vlog شوية spécial surtout مع le titre. نتمنى يعجبكم وما تبخلوش عليا ب les commentaires ديالكم و like، subscribe. Thank you so much. دابا عندنا واحد 3:30. حاولت نخرج شوية زعما ما نتعطلش، حيت 4:30 بحال هكا تيبدا كيظلم الحال. اول حاجة غندير، غنشد الطوبيس باش نمشي لهاديك البلاصه. كيف ما قلت لكم، الطوموبيل هنا راه مهمه، ولكن بما انني عاد جيت جديد ما يمكنلكش دير كلشي من ال départ، خاص شوية الصبر. Mais مزيان، على العموم مزيان، كلشي امور مضبوطة لحد الساعه، الامور مضبوطه. انتوما le paysage، الشميشه هادي جات فوقيتها. في ال vlog اللي فات كانوا بزاف ديال les coulisses اللي قطعت في المونتاج، وفي واحد اللقطة كنت كنقول هذا هو، وديك هذا هو عاوتاني جوج خضرات، هذا هو هذا هو. وطاحت لي فكرة في بالي، قلت علاش ما نسميش هاد la chaîne هذا هو هذا هو؟ اش بان لكم؟ خليو لي في ال commentaire واش idée مزيانه ولا لا. أو شوفوا لي هنا واحد الجبل ديال الثلج، يلا اللي بغى هاد الجبيل يجي يديه. انا وصلت المحطه، نتسنى الطوبيس. Et voilà، هنايا كتشوفوا هاد اللعيبة هنايا تيديروا فيها des annonces، des événements. صراحة ما تنوقفش نقرا هادشي، تلقى داكشي في انترنت نيت. Mais المهم داخله في la culture ديال هاد المدينه، كاع les événements اللي تيكونوا مثلا في ال downtown ولا في دوك الشوارع اللي تيكونوا معروفين هنايا، راه تيحطوا ال events ديالهم هنايا. Nice. ما صورتش لكم ملي طلعت في الطوبيس، كان عامر. تفكرت غير الطوبيسات المغرب. اول خطره تنطلع في الطوبيس هنايا وتلقى عامر، ما surtout هنايا في ال règlement ديال كندا ما عندكش الحق انك تصور الوجوه ولا الناس هي راه هاد القضية هادي راه ماشي في كندا، راه في اي بلاصة مشيتي راه ما تكونش عندك l'autorisation انك تاخذ des vidéos والناس يكونوا كيبانوا في ديك la vidéo ديالك بلا ما تاخذ زعما ال approval. بدات كتمشي ليا الهضرة بالعربيه، زعما بلا ما تاخذ l'accord ديالو. واحد ال commentaire كان جاني في ال vlog اللي فات، شي حد كتب ليا ما تبقاش تهضر بال français وب l'anglais، كتبان flex وفيك العياقه. داكشي تيكون داخل في التعبير. بحكم الخدمة ديالي انا خدمت بزاف مع les francophones، و l'anglais صراحة غير ماشي بزاف، حتى هي كانت عندي فيها expérience. الخدمة اغلبية chats، يعني ماشي كنت في واحد ال projet اللي كنخدمو chats، ماشي هضره. فداك الشيء علاش ملي تنكون تندير فلوغات اولا كندوي كتبقى تخلط لي العربية مع l'anglais وال français. فهاد الشيء اللي كاين. يلا حنا وصلنا لل shopping center، ندخلوا ليه نشوفوا شنو كاين، les activités اللي كاينين شنو دايرين. يلا see you. Événement هنايا ديال bohemian، le thème bohemian market، يكونوا غالبا تيبيعوا داكشي ديال داكشي bohemian. هنايا please know your number and call her. Airbrush tattoos. Donc هاد السيدة هادي هي اللي كدير ال tatouage، كتختار شي لعبه بحال هكا. هادو des tatouages ولكن ماشي permanents، يعني كديرهم و après واحد المدة كيتمحاو. I'm going to try this one. Capricorn, it's my sign. Okay, color scheme? Black. Blue to black? Blue to black. Blue to black, okay. So how long it's going to be 3 or on 4 skin? days. Oh, that's good. Yeah. You put a little bit of sparkle on. There we Yeah, it's so cool. هادو ديال انتم الا بغى يدير لاباس، 50 دولار هاد البريق. هادشي ديال الجدات. انتم 50 دولار، هي 50، 20 دولار. نجي اخوتي تا انا نحط انا شي في الراسه. I try some chocolate or caramel. Okay. Voilà، هادشي اللي كاين. كاينين بزاف ديال شنو كيسميو هادو، les stands ولا، المهم الناس اللي كيبيعوا، كل واحد كيجيب السلعة ديالو. هاد le centre جا يعني ما فيهش بزاف ديال les magasins، داكشي شوية خاوي. فوسط هاد shopping center هنا، الا بغيتي تاكل شي حاجه، كاين بزاف ديال les choix: Subway، New Yorker، Taco Time، China Court. المهم هاد ال magasin هذا جاني بحال واخدين هاد les détails من صويره. انايا لقيتوني تنتسنى في ال rail station. عندهم التوقيت داكشي مضبوط، الا كان ال retard تيكون في الطوبيسات العاديين، اما هاد ما عرفتش كيسميوه، واش ترام ولا ما عرفتش exactement التسمية ديالو، train صغير، المهم بحال ال style ديال ال tramway، غير هو تيكون عنده trajet كبير. ديما le respect ديال ال timing هذا تيكون اغلبية ما عامرش، à part في les heures ديال ال pic، les heures de pointe، الصباح بكري، وقتات الغدا. اليوم كيف ما كتشوفوا راه الدنيا شوية مضويه، كاين زعما كاين الحركة في la ville. وهنايا نخليكم في الصدمة ديال le retour. Voilà، غير التوضيح، الفيديوهات اللي شفتو في الاخر ديال دوك الذئاب البريه، او لا هنا كيسميوهم coyote. هو تيكون صغير، ماشي بحال الديب، الديب اللي تيكون زعما ديال الغابة ال vrai. هادو تيكونوا صغار، تيكون عندهم واحد 20 كيلو، alors que الديب تيكون يقدر يوصل ل 40 كيلو.